السلام عليكم. اليوم غنعطيكم واحد السيرو تيدار في العصير. ديروا به اي عصير تحبوا نتوما وتتبغيوه. المهم عندي دابا هاد الشوبيره غادي نديرو فيها. عندي نص كيلو ديال الحامض، عندي النعناع ديروه حسب الذوق ديالكم، كثروا ولا قلوا، المهم انا عندي هاد القياس. كل نص كيلو بنص ديال سنيده. درتو كيلو حامض ديرو كيلو سنيده. العبار قد درتو نص، ديرو نص، درتو كيلو جوج اللي درتو. المهم تنديرو هاد الطريقه حتى بالليمون. انا دابا غنعطيكم الحامض والليمون، غنوصل لكم الطريقه ديالو، راه بحال الحامض بحال الليمون تا هو الا درتو كيلو ليمون دائريين بحال هكا غديروا كيلو ديال السنيده. عاود الليمون ما غديروش فيه النعناع، غديروا عويدات ديال القرفه. هذا هو باش مختلف. الليمون تندير فيه القرفه والحامض كندير فيه النعناع. المهم نبداو دابا، تنبداو نديرو الحامض هو الاول. تنشتفو الحامض وكندير النعناع وتندير سنيده. وتنبقى غاديه بحال هكا غاديه. تنشتف مره حامض، النعناع والسنيده. انا راه عابراهم هنا نص كيلو حامض والسنيده نص. وبعد تنكملوه باش ما نطولش عليكم. تنخليوه ليله ونهار في الثلاجه. الشوبيره كانت عندها الغلاقه غلقوها، ما كانش ديروا عليها شي بلاستيكه وديروه في الثلاجه وخليوه حتى الغد ليه. شدوا، راه غتكونوا غاسلين يديكم وغادي تعقبوا تعصروه. تشدوا هذاك ملي تتعصروا تتحيدوا الا كانوا شي عظومه ولا شي حاجه. تنكمل معاكم، ما تخليوش داك العظومه تيحروا لنا العصير نيت. المهم انا نكمل. ها هو كامل، هذا هو نص كيلو اللي عندي انا درته كامل. ومره تحركيه. دابا غنديرو، غنشد عليه بلاستيكه هذه ما عندهاش الغلاقه. مره تنحركو حتى تيطلق داك الماء. والغد ليه في الصباح غادي نشد وغادي نحيد دوك العظومه ونشدو ونديرو هنايا. هادو ديال الثلاجه، انا عندي صغار. المهم ملي تبغيو ديروا العصير، اي عصير بغيتو تتهزوا القياس اللي بغيتو. ملي تيكرموا هادو تنشوشهم انا في بواطه ولا ميكا، كنديرهم في كونجيلاتور تيبقاو عندي. وقت ما بغيت نوجد العصير تندير داك القياس اللي بغيت. شي مره تندير حك صغيره حتى 10 المكعبات. الا كانت لافوكا وما بغيتوش ديروها بالحليب تتجي ثقيله، تديري على حساب اطرو ديال الماء وتتهجي جهد كاس ديال هاد العصير تاع الحامض وتتخويه. والسكر ما ديروش حيت راه حلو، وتطحنوها تتجي خفيفه وزوينه.
وديال الليمون تا هو بحال هكاك، تنديرو تفريسه ليمون وسنيده عويده ديال القرفه تنكملو حتى هي تنبيتوها ليله ونهار تنخليوها كامله مره مره كنحركوها. وتا هو تنديرو ليه نفس الطريقه بحالك مختلف، الحامض كنديرو ليه النعناع والليمون كنديرو ليه القرفه، وتنديروه مع خيزو واخا خيزو وحدو او الجزر. بغيتي ديري ليه نص سلقه ديالها، بغيتي ديريه هكاك خضر ديريه. ملي شنو تطحني تديري القياس اللي بغيتي تطحني تا هو ما ديري السكر، يعني راه هذا حلو، راك شتي شحال نص بنص راه حلو تيجي حلو. اي عصير بغيتي ديريه، بغيتي ديري بحال هذا ديال الحامض والنعناع تيجي مع الخيار تاني واعر مع لافوكا غير بالما، والليمون تيجي مع خيزو. تديري اي حاجه اي عصير تتبغي تيا راه غديريه. المهم انا بغي نوصلك الطريقه كيفاش ديروا ليه. والسلام عليكم ونهاركم مبروك.